السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكون احوالكم دائما جيده ان شاء الله. اليوم كنقترح عليكم جوج اقتراحات ديال التشريحه، يعني ديال هاد الوقيته هادي ديال البرد، وكيفاش نحتفظوا بها باش تبقى معنا مده طويله وما كيوقع لها والو وما كتخسر ما حتى شي حاجه. يعني هاد الطريقه ديال الوالده ديالي، يعني الطريقه غتنمى باش زاد السكر فلا التقييم دايما ولا الطياع ولا الجراد معلم. وعلى بركه الله، انا هنايا عندي الشريحه اللي صايبتها درتها في السطح حتى نشفات، يعني الكرموس وحتى شي تيكتب ان شاء الله. وغادي نوريكم كيفاش تصايبوا الشريحه. يعني راه ساهله الطريقه، كديروه في الشمس، غير الشريحه اللي كتكون لاويه كديروها في الشمس وكتخليوها حتى كتيبس. انا هنا الا كانت عندكم يابسه بزاف وبغيتو تصايبوها الشريحه، يعني تجيكم زوينه بزاف وتجيكم مرطبه، كتاخذوا بحال هكا. انا خديتها ومسحتها مزيان بواحد المنديل اللي هو فازق. كنغسل يعني كل مره كيتوسخ لي داك الزيف كنغسلو ونعاود عاوتاني نبدا نمسح حتى كنكمل الكميه ديال الشريحه اللي عندي. كنحيد لها كاع ديك الغبره اللي كتكون فيها، يعني كنقيها مزيان حتى كتولي ليا نقيه بلا ما كنغسلوها، حيت الا غسلناها كيدخل ليها الماء وكتخسر لينا ديك الشريحه. هنايا غير كنمسحوها بالزيف اللي كيكون فازق، يعني نقيو فازق وغادي نمسحوها كل مره كما قلت لكم كنغسلوا الزيف. ومن بعد غادي ناخذ واحد الكسكاس والبرمه والكسكاس غادي نديرها تفور، يعني كنخليوها واحد 15 دقيقه وهي كتفور حتى ل 20 دقيقه حتى كيدخل ليها مزيان داك البخار. انا غطيتها هنايا بواحد شي صينيه هكا ولا شي حاجه، المهم غير تغطى باش كيدخل يعني ديك البخار كيبقى فيها دغيا كترطب لينا. الا عجبتكم الوصفه ما تنسوش انكم تدعموني بلي لايك والتعاليق وتبارطاجيو القناه ديالي مع جميع الاصدقاء والاقارب باش هكا تعم الفائده. مشيت دغون النيخ دتسيت الشريحات يعني تزرتي قرن مسحتي مزيان الزيف يمغن، يعني ينقان يمغن مسحتي مزيان تيتي تطفور. هذا سيكسا كواشا اللي كسس العبر تداوك دي سيلان تيتي تفوريا 20 دقيقه حتى ل 4 15 دقيقه. صافي درت لو كيغي مشيت كما كتشوفوا راه كتجي رطيبه بحال هكا. هنايا راه باقا سخونه، يعني كتجي رطبه ويعني وسهله انها تشكل لينا يعني يجي الشكل ديالها مقاد. يمشي دغون النار التهانه تهيو، يعني تتبي نضينا نتري تسكرتاست، ولكن الطريقه دقه تهيو غير تيتعبج غير يمشي دغها على الشكل دغ الناس تهيي الناس تكان الشريحه. وكما كتشوفوا غادي ناخذ الشريحه ديالي وغادي نقادها بحال هكا وغادي نعبزها، يعني غادي تجيني على داك الشكل الدائري اللي كيجي زوين وكيعطي واحد المنظر زوين للشريحه. انا هنايا من بعد ما غادي نصايبها بحال هكا كامله، يعني راه الطريقه سهله مع انها رطبه راه دغيا كتشكل لينا. وهاد الطريقه هذه كتخليها تبقى لكم واحد المده اللي هي طويله ما كيوقع ليها حتى شي حاجه. ما كتخافيش ان يدخل لها البخوش ولا تدود ولا تصوف ولا شي حاجه بحال هكا، يعني راه كتجي زوينه بزاف. صافي من بعد ما شكلت يعني كملت ديك الشريحه ديالي، يعني دغيا يشم الختي حتى هي ختي تاني مش ريحه ينسونس مشينا هي تنقات حلا كل حد. شتي كتجي الشريحه ديالي كتجي هكا نقيه ويعني ومعلكه وزوينه بزاف. انا هنايا دهنتها بواحد شويه واحد القطيره ديال الزيت البلديه. صافي من بعد مسحتها بها، يعني كل وحده كل شريحه خدات واحد شويه باش كيعطيها داك اللمعان، كتجينا كتلمع بحال هكا. صافي وغادي ناخدها ونديرها في واحد البواطه اللي غادي تسد، وغادي نخليها كل ما بغيت منها شي حاجه كنهزها وناكلها ما كيوقع ليها حتى شي حاجه، وكتبقى لينا مده طويله ما كتخسر ما حتى حاجه. صافي مشيت دغيا استقمى. صافي بديت نتهيو مشيت دغيا نسير ستيت
الوقت نايتي تريد تسيت تشدي سنة تريد ولا تنتفت ولا تخمج ولا تيلاطو ولا وتحاح تغيما يمشي لنا تيتيات. هو دابا ان شاء الله غادي نمشيو للوصفه الثانيه اللي هي الشريحه ديال هاد البرد اللي يعني اللي فيه البرد اللي كيكح مزيانه للصدر، اللي هي الثومه والشريحه. كنهزو ديك الشريحه ديالي كنحلها هكا، هادي راه مازال ما فارت يعني ماشي ديك اللي فورت وخليتها، لا ديك هادي الاخرى. من بعد ما خديتها ونقيتها ولا مسحتها مزيان صافي وكنحطها وكنحلها بالموس بحال هكا وكنحط منها كل وحده كل حبه كنحط كل شريحه كنحط فيها واحد الحبه ديال الثومه، واحد الفص ديال الثوم، يعني تدغها والنار تيهيون هاد تحلى تيسكر تدغ تحل يعني تد الشريحه تحلى بزاف وسميط والناي لا تسد وني توسون بزاف هاد تحلايا تيسكر تدغ تد الشريحه داتي تيو تيمشي دغها داتي تنف تعمر اين سوسيه التومات صافي تسير ستنتي تمشي دغها وكنكمل حتى كنسالي جميع هاد الشريحه اللي عندي وكندير فيها الثومه كما قلت لكم. انا خديت هنا واحد الكوكوط وحتى درت فيه واحد شويه ديال الماء من التحت وحطيت واحد الصفايه ديال الكوكوط وغادي ندير ديك الشريحه ديالي تفور في الكوكوط ونسد عليها باش طيب لي دغيا واحد ربع ساعه دغيا باش طيب لي غير طيب لي ديك الشريحه صافي دازت كاع مشيت دغيا خديتي الكوكوط خديتي الصفايه قنغاس هي ربع ساعه فدا تنوع في ساعه غير تنوض الثومه صافي توجد على الوصفه نخ توجد صافي تسيتي القرعه تسول حما دير ديست الشريحه داغي سولني حمان يعني ديت نوات كستدي صافي تيتي القرعه نزاج تسول حما فدام تصبر تقريبا مية المده يعني كتاخديها باقا سخونه وكتحطيها في القرعه في القراعي او قريعه اللي المهم داك على حسب يعني ديك الكميه اللي استعملتي. انا استعملت هنا معكم غير واحد القرعه باش تشوفوا يعني ونعطيها للوالده تاكلها هي اللي ضربها البرد ونخليها ليها كل مره حيت كتبغي يعني كتعجبها الشريحه واصلا هي دغيا كيضربها البرد يعني مزيانه للكحه بزاف مزيانه للصدر كتنقي لينا الصدر. من بعد ما درتها في القرعه كناخذ الزيت البلديه صافي ديتي تيتيرق كلشي تيتي القرعه ديت كرخت الزيت تبلديت ارتي تدلخ كس الزيت تبلديت يعني حتى كتغطى مزيان بديك الزيت يعني بهذا الشكل هذا صافي وغادي نسد عليها القرعه كما كتشوفوا كتجي بحال هذا الشكل هذا يعني راه انا عمرت القرعه حيت كان عندي غير هذه الكميه هذه درتها كامله في القرعه صافي. من بعد كندخلها كامله كتدخل ليا في الزيت وغادي نسد عليها وغادي نغطيها ونخليها يعني هاد الوصفه هذه راه درتها في فصل الخريف وغتبقى ليا حتى الشتاء يعني وقت البرد وهذا غادي نستعملها يعني ما يقع ليها حتى حاجه. وغير كل مره كنقلب ديك القرعه باش ديك اللي في الفوق الا ما كانش فيها الزيت يعني ما تنشف لياش وتضيع ولا شي حاجه بحال هكا. المهم كنقلبها. المهم وهذه هي الوصفه ديالنا كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم كنتمنى لكم شهيه طيبه وفرجه ممتعه والى وصفه قادمه ان شاء الله.